بعض إن شاء الله، نشوف القطعة ونشوف الامتحان اللي نازل. تعال نحله سوا. أول تكست بيقول Herr Weber plante seinen Urlaub, geht in ein Reisebüro, denn möchte nach Spanien fliegen. Herr Weber buchte die Flugtickets für ihn und seine Familie. Muss auch 2 Zimmer in einem Hotel direkt am Strand reservieren. Am Abflugtag fahren Herr und Frau Weber mit ihren beiden Kindern mit einem Taxi zum Flughafen. Dort warten schon viele Urlauber. Alle wollen nach Mallorca fliegen. Familie Weber hat viel Glück dabei. 3 große Koffer und 2 Taschen. Die Angestellte am Flugschalter erklärte Herrn Weber den Weg zum Flugsteig. Es ist wenige Zeit bis zum Abflug. Familie Weber geht durch die Sicherheitskontrolle. Dann setzen sie sich in den Wartebereich. Danach steigt Familie Weber mit vielen anderen Passagieren in das Flugzeug nach Mallorca. Nach 2 Stunden landet das Flugzeug. Dort ist es sonnig und mild. Die Webers schwimmen gerne im Meer und spielen lange am Strand. Die Reise macht ihnen wirklich Spaß. ادي النص او محتوى اللي القصه بتتكلم عليه. تعال نترجمه سوا. اول جمله بتقول ان هير فيبر بلانت seinen Urlaub بيخطط اجازته. geht in ein Reisebüro يعني مكتب سفريات. denn möchte nach Spanien fliegen عايز يسافر اسبانيا. هير فيبر buchte die Flugtickets حجز تذاكر الطيران لمين بقى؟ für ihn لي und seine Familie وللعيلة بتاعته. muss auch 2 Zimmer in einem Hotel direkt am Strand reservieren يعني يحجز. هو كمان لازم يحجز أوضتين in einem Hotel في فندق direkt am Strand مباشرة على الشاطئ. am Abflugtag في اليوم بتاع الإقلاع fahren Herr und Frau Weber mit ihren beiden Kindern mit einem Taxi zum Flughafen. ركز هنا بقى ليه؟ لأن هو مش هو وزوجته بس، ده معاه ihren beiden Kindern أطفاله كلاهما، يعني معاه طفلين تاني. mit einem Taxi بالتاكسي راحوا الفلوغهافن، راحوا المطار. dort warten هناك استنوا أو بينتظر schon بالفعل viele Urlauber مسافرين كتير أو ناس تاني راح تقضي الأجازة بتاعتها. alle wollen nach Mallorca fliegen كلهم عايزين يسافروا مايوركا. فاميلي فيبر hat viel Gepäck معاهم شنط كتير dabei، في حوزتهم شنط كتير، معاهم 3 große Koffer 3 شنط كبار und 2 Taschen وشنطتين. die Angestellte am Flugschalter الموظف اللي على شباك التذاكر erklärte Herrn Weber den Weg zum Flugsteig وصف له الطريق للممر بتاع المغادرة بتاع الطيران. Es ist wenige Zeit bis zum Abflug، ده وقت قليل على الإقلاع. فاميلي فيبر geht durch die Sicherheitskontrolle. العيلة بتاعت فيبر عدت من خلال الزيشرهايتسكونترول اللي هي غرفة الفحص الأمني. dann sitzen sie sich in den Wartebereich زي Wartezimmer كده، غرفة الانتظار، قعدوا في المكان أو ساحة الانتظار. Danach steigt Familie Weber mit vielen anderen Passagieren in das Flugzeug nach Mallorca. steigt ein ده فيرب خدناه قبل كده. steigt ein اللي هو يصعد أو يركب مواصلة، فالعيلة ركبت المواصلة، ركبت الطيارة مع باساجيرين، مع المسافرين الآخرين nach Mallorca. nach 2 Stunden بعد ساعتين landet das Flugzeug هبطت الطيارة. يبقى لو سألني الرحلة قعدت قد إيه يبقى قعدت ساعتين. dort ist es sonnig هناك الطقس مشمس und mild ولطيف. die Webers schwimmen gerne im Meer العيلة دي بتحب تعوم في البحر und spielen lange am Strand ويلعبوا فترة طويلة على الشط. die Reise macht ihnen wirklich Spaß الرحلة بجد أجلبت لهم السعادة. أول سؤال، دي فيبرز فارن الناس دي كانت فين؟ كانت في البانهوف ولا في الشلتر ولا في الفلوغهافن ولا كويس؟ لا، هم كانوا ام فلوغهافن في المطار. هير فيبر فليكت هير فيبر سافر ألاين لوحده؟ ناين مش لوحده. مت فراو فيبر بس مع مراته بس؟ لا برضو. راح سافر بالتاكسي؟ لا طبعا. سافر دير فاميليه مع العيلة كلها. دي فراو und die beiden Kinder والاتنين الأطفال. Wie viele Flugkarten reserviert Herr Weber؟ حلو برضو السؤال ده. كم عدد تذاكر الطيران اللي حجزها؟ هو كانوا 4 أفراد، يبقى أكيد
حجز ايه؟ 4 تذاكر. Wie lange dauert der Flug nach Mallorca؟ أهو السؤال جه، إيه مدة الرحلة اللي استغرقتها الرحلة بتاعت الطيران لمايوركا؟ قعدت قد إيه الرحلة؟ قعدت بالظبط 2 Stunden، قعدت ساعتين، الرحلة استغرقت ساعتين. Das Wetter in Mallorca ist، الطقس في مايوركا إيه؟ فوق قال لنا إن الطقس زونش، يعني إيه زونش؟ مشمس. ممكن يقول لي سوبر بيكنيك فيتر، طقس مناسب للنزهة، يبقى هو قاصد إن الطقس شون جميل. بالظبط كده. Warum wollen die Webers in einem Hotel direkt am Strand wohnen؟ Warum دي أداة استفهام بنسأل بيها عن الجروند، عن السبب. ليه؟ لماذا العيلة دي تريد إن هي تقعد في فندق على الشط مباشرة؟ أكيد لأن sie wollen im Meer schwimmen، عايزين يعوموا في الإيه؟ في البحر. أول اختيار. ادي التكست الاولاني. تعال نبدا بالتكست الثاني. هاي هدى، وهنا دايني مونيكا. اتعودنا لما يجي بريف او ايميل بالشكل ده نشوف احنا مين اللي كاتب، مين الراسل. مونيكا كاتبه لمين؟ كاتبه لهدى، بتقول لها ايه؟ في كاتس دي الاقصر. يبقى الملحوظه اللي لازم اخدها هنا ان هدى ساكنه فين؟ في الاقصر. ich hoffe، انا اتمنى. das ist dir am besten geht، فيرب اس جيت، فيرب يسير الحال. اتمنى ان حالك يسير am besten، الافضل. letzte Woche، الأسبوع اللي فات، bin ich nach München gefahren، سافرت ميونخ. bin gefahren، سافرت nach München. ich war mit meiner Freundin Anja، كنت مع صاحبتي أنجا. يبقى هي كانت nicht allein، ما كانتش لوحدها، كانت مع بنوتة اسمها أنجا. mit 10 Uhr، في تمام الساعة 10، ist der Zug von Bremen abgefahren، اتحرك القطر من مدينة بريمن. يبقى المكان اللي اتحركوا منه هو ايه؟ بريمن. Dann sind wir in Frankfurt umgestiegen. umsteigen يبدل مواصلات، يبقى هما كده ما راحوش دايركت ميونخ، نزلوا ايه؟ بدلوا مواصلة في فرانكفورت. Wir sind dort für 2 Stunden geblieben، قعدنا هناك في فرانكفورت für 2 Stunden لمدة حوالي ساعتين كده. Dann der Zug nach München hatte Verspätung، denn ايه؟ لأن ايه؟ لأن القطر اللي رايح ميونخ hatte Verspätung، اتأخر. Endlich، أخيرا، sind wir in München angekommen. angekommen يعني وصلنا، أخيرا وصلنا ميونخ. Anja hat schon in der Jugendherberge angerufen. Jugendherberge اللي هو البيت الجماعي أو بيت الطلبة أو سكن الطلبة، اتصلت بالمنزل ده. und die Unterkunft يعني الإقامة für 7 Tage reserviert، حجزت إقامة لمدة 7 أيام. In München haben ich und Anja، في ميونخ أنا وأنجا، viel gemacht، عملنا حاجات كتير. Zuerst haben wir einen Ausflug، أولا عملنا نزهة nach Neuschwanstein. Neuschwanstein ده قصر اسمه قصر نويشفانشتاين. عملنا نزهة للقصر ده. Dort haben wir das Märchenschloss von König Ludwig besichtigt يعني تفقدنا أو زرنا معالم سياحية زي إيه؟ زي الميرشن شلوس، قصر الخرافات أو قصر القصص الخرافية في كونيش لودفيش، للملك لودفيش. Dann sind wir in die Allianz Arena gegangen، بعد كده رحنا الاستاد المشهور جدا في ميونخ، الألاينز أرينا. Die Architektur hat uns sehr gut gefallen، يعني المبنى الهندسي ده أعجبنا جدا، الهندسة هناك عجبتنا جدا. Danach haben wir 19 Uhr unsere Freundin Corinna besucht. احنا بعد كده الساعة 19، ركز في التوقيت اللي بيتعمل بال24، الساعة 19 أطرح من 12 يبقى الساعة كام؟ يبقى الساعة 7 مساء. يبقى في تمام الساعة 7 مساء زرنا صديقتنا كورينا. Sie hat uns zum Abendessen eingeladen. يعني عزمتنا، دعتنا إلى الAbendessen، العشاء، عزمتنا على العشاء. Das Essen hat uns sehr gut geschmeckt، الأكل أعجبنا، مذاقه جدا. Und die Leute dort، والناس هناك، waren auch sehr nett، كانوا هناك لطاف جدا. und freundlich، وطيبين وودودين كده. Am Sonntag، وفي يوم الأحد، sind wir nach Haus wieder zurückgefahren، رجعنا تاني بيتنا. دايني مونيكا، صديقتك مونيكا. نشوف الموضوع بيتكلم عن ايه. مونيكا شرايبت إيبر، مونيكا بتتكلم عن ايه؟ عن إيه؟ ريشولة، مدرستها. إيري فارت، الرحلة بتاعتها. إيري إلتر، والدينها. إيري أربايت، عملها. لا، هي بتتكلم عن إيري فارت، رحلتها nach مونشن. مونيكا ist nach München gefahren، مونيكا راحت ميونخ allein، لوحدها.
9. راحت ميت هدى، لا هدى في الأقصر. ميت زبينة ولا ميت أنجا؟ لا هي راحت مع صديقتها إيه؟ أنجا أهي. قالت في أول القطعة إن أنا كنت مع صديقتي مين؟ أنجا. طيب نكمل. Wo sind sie umgestiegen؟ الناس دي بدلت مواصلاتها فين؟ هم اتحركوا من بريمن، كانوا رايحين مونشن وبدلوا مواصلات في فرانكفورت. بالظبط كده، يبقى الحل ب in فرانكفورت. Wo sind sie in München gewohnt؟ Wo haben sie in München gewohnt؟ عاشوا فين في مدينة ميونخ؟ قعدوا in einem هوتل؟ لا، قعدوا in einer Jugendherberge. بالظبط، رقم C. Wie lange sind sie in der Jugendherberge geblieben؟ ايه المدة اللي قعدوها في اليوجندهربرجه؟ قعدوا eine Stunde. هو قال لي ان هم قعدوا 7 Tage. يعني 7 Tage يعني 7 ايام، يبقى مش einen Tag، مش يوم واحد، ولا 7 ايام einen Monat، مش شهر، يبقى هم قعدوا eine Woche 7 Tage 7 ايام، يبقى قعدوا eine Woche اسبوع. Wohin sind sie am Sonntag zurückgefahren؟ رجعوا فين؟ رجعوا تاني يوم الحد فين؟ رجعوا الأقصر ولا رجعوا بريمن؟ بالظبط رجعوا بريمن، لأن هما المكان اللي اتحركوا منه كان بريمن. دول الاتنين تكست. نبدأ نشوف سؤال المواقف ونركز في المواقف ونقرا الأربع اختيارات كويس يا شباب. هنا بيقول لي إيه؟ أول سؤال Sie haben einen Mantel anprobiert. أنت قست بالطو. Es ist braun. البالطو ده ist braun، كان لونه بني. زي ممكن أبر بلاو ليبر، بس حضرتك ما بتحبش البني، بتحب أكتر الأزرق. فازاكس دو هتقول إيه؟ هقول der blaue Mantel ist zu klein. البلطو الأزرق يكون صغير. أنا مش عايز أصلا، لسه ما قستش بلطو أزرق، أنا قال لي إن البلطو ده براون لونه بني وحضرتك عايز لون أزرق، يبقى تطلب إنك عايز بلطو لونه أزرق. هنا بيقول لي ايه؟ haben Sie den Rock in blau؟ عندك جيبة في اللون الأزرق. في ناس ممكن تتخدع وتاخد الحل ده، هو مش عايز روك، هو عايز ايه؟ عايز مانتل. سؤال C gibt es hier diesen Mantel in blau؟ هل يوجد هذا البلطو في اللون الأزرق؟ بالظبط، يبقى هو ده الحل، صح كده. رقم 2 تيمو أندرياس بيتكلموا مع بعض، ناخد بالنا من الأسئلة اللي بتيجي على شكل ميني دايلوج. هنا بيقول ايه؟ جوتن مورجن اندرياس، صباح الخير اندرياس. Wir warten schon auf dich، احنا مستنيينك. فقال له Entschuldigung، معذرة. das heißt، ده معناه ايه؟ معناه ان اندرياس ده من الناس اللي بتلطع صحابها في الشارع وتفضل مستنيانا، اكيد كده. تعال نشوف الاختيارات. ان تيمو فار جسترن، ان تيمو كان امبارح مع اندرياس لسه. ان اندرياس كومت مورجن شبيت، اندرياس هيجي بكره متاخر. ولا ان تيمو فارتت اوف اندرياس ام ابند، تيمو مستنيه بالليل. ولا اندرياس كومت ام مورجن ابر شبيت. صح كده، رقم دي، ان اندرياس هيجي في الصباح بس هيجي متاخر لانه اعتذر. نمرة 3 فراو هيبر möchte eigene Lebensmittel kaufen. استاذة كذا عايزة تشتري شوية Lebensmittel، مواد غذائية. aber sie ist 80 Jahre alt، بس هي عندها 80 سنة. und kann nicht mehr aus dem Haus gehen، مش بتقدر تخرج aus dem Haus من البيت. فdas heißt، ده معناه ايه؟ فهمت ايه؟ فهمت ان sie geht in den Frischmarkt und verkauft Obst und Gemüse، هتروح السوبر ماركت وتشتري فاكهة وخضروات، هي مش بتخرج من البيت اصلا. يبقى انا لازم افهم ان الجزئية دي عايز يقول لي ان الست دي مش بتقدر تخرج من البيت عشان عندها 80 سنة. Sie nimmt ein Taxi، هتاخد تاكسي. und holt ihre Einkäufe ab، هتجيب التسوق بتاعها بنفسها، برضو غلط. Sie kauft ihre Lebensmittel über Internet، هتشتري المواد الغذائية من على النت، وهو ده الحل الصح عشان ما تخرجش من البيت. الحل رقم C. سؤال 4 Du rufst beim Arzt an، انت اتصلت بالدكتور. und du möchtest den Termin auf morgen verschieben، احنا اتفقنا ان verschieben يعني بأجل معادي auf ليه يوم تاني، فانت عايز تتصل بالدكتور وتأجل الميعاد لبكرة. هتقول ايه؟ هتقول kann ich den Termin für morgen absagen؟ قلنا absagen يعني يلغي الميعاد، انا عايز الغي ميعاد بكرة؟ لا، انا عايز أجل ميعادي بتاع النهاردة لبكرة. طيب رقم B kann ich heute um 6 Uhr kommen؟ ينفع اجي النهاردة الساعة 6؟ انا مش عايز اجي النهاردة اصلا. heute geht's nicht، النهاردة مش هينفع. kann ich morgen vorbeikommen؟ يمكنني أن أمر غدا، يبقى بالظبط ده الحل اللي إيه؟ اللي هينفع. رقم 5
Petra möchte an ihrem 18. Geburtstag eine große Party mit Musik zu Hause machen. Petra möchte an ihrem 18. Geburtstag eine große Party mit Musik zu Hause machen. بترا عايزة تعمل حفلة في البيت فيها موسيقى وتكون حفلة كبيرة عشان تحتفل بعيد ميلادها ال 18. Das heißt ده معناه إن sie geht in die Disco هتروح الديسكو تحتفل مع صديقتها؟ أكيد لأ، هي عايزة تعمل حفلة فين؟ خلي بالك zu إيه؟ zu Hause في البيت. Sie lädt ihre Freundinnen zum Operhaus هتروح الأوبرا مع أصحابها تعزم صحابها على الأوبرا؟ لأ برضه. Sie bringt ihren Freundinnen Geschenke mit هتجيب لصديقتها هدايا معها هي اللي عندها عيد ميلاد أصلا. Sie organisiert eine gute Band zu Hause بالظبط. organisiert هتنظم gute Band فرقة كويسة zu Hause فين؟ في البيت. نمر 6 Mein Handy ist ganz neu. تليفوني جديد جدا. Ich möchte wissen وأنا لسه عايز أعرف wie das Handy funktioniert. التليفون ده بيشتغل ازاي؟ فماين برودر antwortet فأخويا جاوبني قال لي frag einen Optiker اسأل الصيدلي. لا طبعا. besuch einen Artist روح للدكتور برضو لا. lies die Gebrauchsanweisung يعني ايه كلمة Gebrauchsanweisung؟ يعني إرشادات الاستخدام الكتالوج اقرأ الكتالوج بتاعه. ولا روف باي einem Optiker an اتصل بالايه بالاوبتيكر بالنضارات دي. اكيد لا طبعا يبقى انا هقرا الجبراوchsanweisung صح كده. نمر 7 هبه kann nicht gut lesen. هبه kann nicht مش قادره تقرا كويس. sie geht heute zu Brillenmüller راحت لمحل نضارات اسمه مولر. was bedeutet das؟ ما معنى هذا؟ معنى هذا ان هبه will eine neue Brille kaufen عايزه تشتري نضاره جديده. ولا هيبة براوخت كايني بريلي ناس كتير ما بتاخدش بالها من كلمة كايني ويختار الحل ده. هيبة براوخت كايني بريلي مش محتاجة نضارة أصلا؟ لأ طبعا. هيبة أربايتت ألز أوبتيكاغين شغالة في محل نضارات كموظفة يعني؟ لأ طبعا. بريلين مولر المحل بتاع النضارات ده فيركاوفت كايني بريلين ما بيبيعش نضارات؟ لأ طبعا يبقى هي أول واحدة عايزة تشتري نضارة جديدة. نمر 8 Ich habe mich über deine Einladung gefreut. Ich habe mich über deine Einladung gefreut يعني أنا فرحت جدا بالدعوة بتاعتك. Leider geht's morgen nicht بس للأسف بكرة مش هينفع. Denn ich habe eine Prüfung und muss lernen لأن عندي امتحان ولازم أذاكر. Was bedeutet das؟ ما معنى ده؟ معنى ده إن ich sage die Einladung zu. zusagen اتفقنا ان عندنا فيربين عايز افرق ما بينهم zusagen وابزاجن. zusagen يعني يوافق على الدعوة. هل انا كده وافقت على الدعوة؟ بالعكس انا عملت ايه؟ عملت ابزاجن رفضت الدعوة. بس ده مش موجود يبقى اكيد في نفس المعنى. رقم ب بتقول ich gehe morgen zur Arbeit انا رايح بكرة الشغل. zur Party رايح بكرة الحفلة؟ لا. ich kann morgen nicht kommen انا مش هعرف بكرة اجي صح. ولا ich komme morgen aber spät هاجي بكرة بس متأخر شوية. لا أنا للأسف بكرة مش هعرف أجي عشان عندي بروفونج عندي امتحان وموس ليرنن ولازم أذاكر. يبقى الحل ده. نمر 9 Herr Wagner ist eine Woche als Tourist in München. أستاذ فاغنر أسبوع كسائح في مدينة ميونخ. möchte die Stadt mit dem Fahrrad besichtigen وعايز يتفرج على المدينة دي بالعجلة. فراد يعني عجلة بزيشتجن يعني يزور المدينة دي يتفقدها. فالحل ايه؟ ان هير فاغنر كاوفت اين كيندراد هيشتري عجلة اطفال؟ لا طبعا. هير فاغنر روفت باي اينم فراد فراي ان فراد فراي يعني تأجير الدراجات هيتصل بتأجير الدراجات. ولا جيت زوم ريبراتور سيرفيس هيروح خدمة التصليحات. ولا فيركاوفت فيريدر ميت اير تبور يعني هيبيع عجل ويبيع مستلزمات العجل كمان. لا طبعا هو هيعمل ايه؟ هيتصل بالفرات فراي. رقم بي. سؤال رقم 10 تيمو هات هونجر تيمو جعان und möchte etwas essen وعايز ياكل حاجة. fragt uns وهو سألنا سؤال wie heißt تيمو's Frage ايه اسم السؤال بتاع تيمو؟ هل سألنا على أبوتيكيا انترنيه صيدلية بالقرب؟ أكيد لأ. سألنا wie weit ist es zum guten Platz كم المسافة إلى ميدان كذا؟ لأ برضه. سألنا wo kann ich hier Bücher kaufen أشتري كتب منين؟ مش هاكل كتب. wo kann ich ein Restaurant finden ألاقي مطعم فين؟ بالظبط الحل نمر دي
صح. 11 am Schalter على شباك التذاكر du sagst انت قلت eine Fahrkarte nach Dresden تذكرة إلى مدينة دريسدن bitte من فضلك. was sagt der Angestellte إيه اللي هيقوله لك الموظف؟ هيقول لك das ist die Landkarte Landkarte يعني خريطة تفضل الخريطة؟ لا، هيقول لك einfach oder hin und zurück عايز التذكرة دي ذهاب ولا ذهاب وعودة؟ بالظبط دي الحل الصح. نمرة 12 سؤال رقم 12 im Kaufhaus في المول Frau Weber قالت haben Sie dieses Kleid in schwarzes عندك الكلايد الفستان ده لون اسود. فدير Verkäufer رد لا tut mir leid يؤسفني das habe ich nur in blau اللون ده ما عنديش منه عندي ازرق بس. was verstehst du اللي انت فهمته هنا؟ فهمت ان فراو فيبر مشت das Kleid in blau عايزه الفستان لونه ازرق؟ لا هي عايزاه in schwarz. ان دير Verkäufer hat das Kleid in schwarzes ان البياع ما عندوش الفستان غير باللون الاسود، هي عايزاه اسود وهو ما عندوش غير باللون الايه الازرق، يبقى دي غلط برضو. ان فراو فيبر مشت das Kleid in schwarzes عايزه الفستان يكون لونه اسود بالظبط، هي عايزه فستان اسود. ولا الفيركويفر هات نور مينر كلايدونج عنده ملابس رجاله بس؟ لا هو عنده نفس الفستان بس لون تاني، فبالظبط هيبقى الحل رقم سي. نمرة 13 هلو فرولينج فيتر اهلا طقس الربيع es ist heute schön und mild النهارده الطقس جميل ولطيف. was bedeutet das ما معنى هذا؟ معنى هذا ان es regnet viel بتمطر جامد، ولا es ist bewolkt الطقس مغيم und windig وعاصف في غيوم، ولا wirklich picnic wetter بالظبط طقس مناسب للخروج، ولا schneit den ganzen Tag بتمطر تلج طول اليوم. هو قال ان الطقس جميل يبقى هو picnic wetter طقس مناسب للخروج. 14 ich besuche heute meine Freunde انا هزور النهارده اصدقائي sie machen gerne Sport هما بيحبوا يعملوا رياضة. was bringe ich ihnen mit bringe mit يعني اجيب لهم معايا ايه؟ ich bringe eine Pizza كده هبوظ الرياضة خالص. ich bringe einen Computer mit هجيب معايا كمبيوتر، ولا ich bringe ihnen ein Buch mit هجيب لهم معايا كتاب، ولا ich bringe ihnen ein Fahrrad mit هجيب لهم معايا عجلة. بالظبط هجيب Fahrrad mit دي. 15 du sagst انت قلت dieses Kleid steht mir nicht خلي بالك ان steht وباست في فرق ما بين stehen وباسن. stehen قلنا بيناسب لايه؟ للشكل العام والفاربي للون الحاجة عليك، فمعنى ان اقول ان dieses Kleid steht mir nicht يعني لونه مش عاجبني. لو قلت بقى dieses Kleid passt mir nicht يبقى معنى كده ان große المقاس ist nicht richtig مش صح، او معنى كده ان البرايس السعر nicht بلش مش رخيص او السعر طاير غالي، يبقى باسن للسعر والمقاس شتيهن للون. فانا بقول ان الفستان ده مش مناسبني das heißt ده معناه ان هو steht dir gut مناسبك كويس، ولا du magst das Kleid sehr انت حبيت الفستان ده، ولا du siehst nicht gut in dieser Farbe aus ان انت siehst aus تبدو gut nicht gut مش كويسة في اللون ده، ولا دي جروسة جانس ريشتش ولا المقاس مظبوط جدا. انا قلت ان هو شتيت مير نيشت مش مناسبني من خلال اللون، يبقى اكيد ازاي نيشت جود انا شكلي مش كويس ان ديزر فاربة اوس اللون ده مش حلو عليا. يلا الجراماتيك بقى. بسم الله الرحمن الرحيم. فراو منى نمت دي ميديكامنتا استاذة منى هتاخد العلاج. زي شنل بسر هي هتبقى احسن هتصبح احسن. فعل فيرتن هنا دي مش زي جروس مش هصرف بصيغة الاحترام انا بتكلم عليها هي، هيبقى زي فيرت. داين برودر احمد بيتزا عايز اقول هل اخوك احمد بيحب البيتزا؟ يبقى هنا هصرف فيرب موجن. موجن هتتصرف مع احمد هيبقى هو، يبقى هناخد ماج. Wie das Haus Herrn Ahmed und seinen Kollegen in Berlin. Es gefällt Ihnen sehr. عايز أقول كيف أعجب المنزل أستاذ أحمد وأصدقائه في برلين؟ قال إن المنزل أعجبهم جدا. طب كيف أعجب المنزل؟ احنا اتفقنا إن فعل جيفالن لما بنصرفه مع اسم مفرد اندت من التي بينتهي بحرف التي وبياخد كمان الاي أملاوت يبقى جيفلت. طب ايه ده يا هير؟ هو انا مش هصرف مع هير احمد واصدقائه؟ لا هنا هير احمد واصدقائه هم الضطيف. das هاوس هنا هو الفاعل، هو اللي جيفلت هو اللي اعجب هير احمد واصدقائه.
يعني ما يجيش واحد ناصح يقول لي هناخد هنا gefallen، لا طبعا. رقم 4 Herr Hans ist nicht da، أستاذ هانز مش موجود. Ich auf ihn für eine Stunde warten، أنا لازم استناه ساعة، هو مش موجود، يبقى ich إيه؟ ich soll warten، أنا لازم استناه. 5 Kinder نداء بصيغة الجمع، يا أطفال. macht das Radio es ist sehr laut، es ist sehr laut يعني الصوت عالي جدا، يبقى أنا بطلب منهم إن هم يقفلوا الراديو. طيب لازم نراجع على أن وأوس يفتح ويقفل الأجهزة الكهربائية، أو فوتسو يفتح ويقفل أو يشغل ويطفي الأشياء الغير كهربائية. يبقى احنا هنا هنستخدم مين؟ الراديو، اقفلوا الراديو عشان الصوت عالي، يبقى أوس. Der Lehrer sagt، المدرس قال هاني lernen، هاني يتعلم أو يذاكر. morgen schreiben wir einen Test، بكرة هنكتب امتحان، عندنا امتحان، فهاني ماله soll lernen، لازم يذاكر. was hat der Lehrer gesagt، إيه اللي المدرس قاله؟ المدرس قال ihr sollt ruhig، انتم لازم تكونوا هادئين. احنا اتفقنا ان sollen ده فيرب من المودال فيربن، يعني بيجيب مصدر اخر الجملة، فهناخد مين؟ sein. ihr sollt ruhig sein، انتوا لازم تكونوا هادئين. mein Handy ist kaputt، الموبايل بتاعي كابوت عطلان. sie bitte es reparieren، reparieren في المصدر. طيب دورفين بيجيب مصدر، موسم بيجيب مصدر، كونتن بيجيب مصدر، بس احنا هنا bitte بنطلب höflich. يعني ايه بنطلب höflich؟ يعني بنطلب بأدب، فالطلب المؤدب مين؟ كونتن أو ايه؟ أو wurden. wann kann ich mein Handy abholen، متى يمكنني استلام هاتفي؟ morgen الصباح. طب الصباح بياخد المفروض حرف الجر وده مش موجود. قلنا ان احنا نقدر نستخدم بدل مين او مين؟ up او بيس. طب السؤال بمين؟ بفان متى، يبقى الحل بدءا من الصباح up. متى يمكنني استلام هاتفي؟ up morgen، بدءا من الصباح. طب يا هير غير لنا فان وحط فيه لانج داورت، ايه المدة اللي يستغرقها التصليح؟ هيستغرق بيس مورجن، حتى الصباح. يبقى احنا الحل هنا up. Wo arbeitet Sohn Herr Hans in München؟ هنا في نداء اهو، الناس ما بتاخدش بالها منه ساعات. يا هير هانز أين يعمل ابن حضرتك؟ الابن أداته دير، ابن حضرتك يعني ملك لحضرتك، الملكية زي جروس إير جروس، تبقى سي. 11 دي بوست ليكت كرانكنهاوس، البوسطة تقع مستشفى، تقع فين؟ فور أمام المستشفى. zwischen ما بين مستشفى ازاي يعني؟ zum إلى ولا im في المستشفى؟ لا، البوسطة تقع فين؟ vor dem Krankenhaus. 12 12 تيمو ist gestern gegangen، تيمو ذهب امبارح. artist طبيب، احنا قلنا بنجيب الاستخدامات بتاعت حروف الجر بيأثر فيها جدا الفعل. gegangen يعني ذهب، يبقى لما هقول ذهب إلى الطبيب، الطبيب شخص، ينفع معاه حاجتين، يا zum ويبقى بمعنى إلى الطبيب، يا بايم ويبقى عند الطبيب. طب هو ذهب قلنا بنعمل حركة، يبقى إلى الطبيب، يبقى الحل مين؟ zum artist. Mein Vater ist jetzt in Österreich، بابايا الآن في مدينة أو في النمسا. kommt هو هيوصل أو هيجي einer Woche أسبوع nach Ägypten إلى مصر، يبقى بابا حاليا في النمسا، هو هيجي في خلال أسبوع إلى مصر. طيب أولا ده داتيف einer Woche، يبقى ممكن فور، ينفع إن، ينفع زايت، إنما مستحيل فيها. ليه؟ لأن قلنا بتجيب أكوزاتيف. طب أولا يا هير فور مش هتنفع، قول لي ليه؟ قال لي عشان هنا كومت فعل مضارع، يبقى فور كمان مش هتيجي عشان بتحتاج فعل ماضي، يبقى بقى مين؟ يا زايت يا إن. طب هل هو جه؟ لسه هيجي، هو لسه هيجي في خلال أسبوع لأنه حاليا في النمسا، يبقى الحل مين؟ إن einer Woche. 14 wartest du schon lange، هو أنت مستني بقالك فترة طويلة؟ قال له يا عم ده أنا مستني من einer Stunde، بقالي ساعة. ده داتيف. طب حلو، مادام داتيف يبقى فير لأ. طيب ينفع فور؟ ينفع زايت؟ برضو ينفع. طب ارجع للفيرب، الفيرب مضارع ولا ماضي؟ فارتن ينتظر، ده فعل مضارع، يبقى الحل كلمة مين؟ زايت. 15
كلايد شتيت مير بيسر، أنهي فستان يناسبني أحسن؟ ردت قالت البنت ديزس إن بلاو، هذا الأزرق. ديزس بتدل إن الفستان، كلايد أداته دس، يبقى الحل اتفقنا مين؟ فيلشس. نمر زيشتسين، أركز في الأسئلة اللي بالعينة زي رقم 16 دي. فيلشر مانتل باستمير، أنهي بلطو مناسبني؟ ناس بقى تقول ايه فيلشر، يبقى هنا خلاص انا بتعامل على كلمه اداتها دير، بلاش بقى تسرع وتيجي تقول ديزر هنا. ليه؟ لازم اركز. بص بيقول ايه؟ ايش فندتول، انا شايفه رائع. بقيت انا هنا زوبيكت، هنا انا الفاعل في الجمله. شايف مين؟ شايف هذا البلطو. بقى البلطو في الاكوزاتيف، يعني بدل ديزر يا استاذ تبقى ديزن. رقم ايه؟ 17. سيلفيا's Geburtstag، عيد ميلاد سيلفيا. ist am April، الأعداد الترتيبية. 1000 ده رقم 11، أنا عايز 11 ما تنفعش. 7 ده رقم 7، أنا عايز 7 ما تنفعش. طب آخد 1010 في 11 ولا 1000 احنا اتفقنا إن لو الرقم سبق بحرف جر بنضيف إن على النهايات المعتادة. قلنا من رقم 1 لحد رقم 19 بناخد تي ايه، ادي التي ايه اهي اهي. طيب ليه ما خدتش التي ايه وخدت الان دي؟ عشان سبق بحرف جر، انما لو سبق بأداة بناخد النهاية العادية اللي انا حافظها. اخت 10 سؤال 18. 19 bis 17 ماي habe ich frei، من 9 حتى 10 من مايو عندي وقت فاضي. طب من إلى فاكرين؟ vom bis zum، بالظبط. vom 19 bis 17، من 9 حتى 10. مريم ist viel Schokolade، مريم بتاكل شوكولاتة كتير. aber ihr Bruder ist noch، دي مقارنة، بيقارن ان مريم بتاكل شوكولاتة كتير بس اخوها بياكل اكتر. يبقى noch مير، افتكر مير فيل اصلها فيل كثير، مير اكثر، meisten الاكثر. mein Sohn hat die Prüfung bestanden، ابني نجح في الامتحان. عقبال كل ولادي كده يا رب ما ينجحوا في الامتحان. ich kaufe ein neues Handy، انا هشتري موبايل جديد. لمين؟ لابني، يعني ليه هو. حضرتك لازم تبقى فاكر ان كاوفن ده فيرب من الفيربات اللي بيجي بعديها داتيف اوبجكت، بيجيب داتيف. طب انا هشتري ليه هو، يبقى الار هو تتحول تبقى ايم. 21. ich starke Schmerzen، انا الام قوية. dann geht Artist، انا عندي ألم قوي فانا هذهب الى الطبيب. طب انا عندي يبقى ich habe، ادي ich habe وادي ich habe. اركز في ايه؟ لما يديني اختيارين احاول اجيب الاختيار الاول. جبت الاختيار الاول لقيته مرتين، اكمل الجمله الثانيه. طب الارتست الطبيب بياخد انس اصلا؟ لا طبعا، ده انس دي الى الاماكن العامه وتكون اماكن اداتها دس كمان. طب الارتست دكتور اداته دير، ده شخص، يبقى اقول ايه؟ zum ارتست لطيف. ich habe starke Schmerzen dann gehe doch zum Arzt، اذهب الى الطبيب. 22 رقم 22. Finger tun mir sehr weh، ich muss zum Arzt نقط. طب فينجر هنا في احتمالين ايه؟ ممكن فينجر يبقى صباع واحد ويبقى ماين اهي، وممكن فينجر يبقى اصابع وتبقى ماينه. طب انا بعرف منين يا هار هي مفرد ولا جمع؟ ارجع للفيرب تون. كده يبقى اصابعي كلها هي اللي وجعاني، يبقى الكلمه جمع، يبقى انا لازم ماينه. ايه ده؟ في 2 ماينه برضو يا هار. يبقى اكمل الجمله. هل ماينه فينجر واخد في الاخر جيهن ولا ماينه فينجر واخد بيزوخت؟ تعال نشوف. ماينه فينجر تون مير في، ايش موس توم ارتست. ايوه ده في موس، ده في فعل ناقص، يبقى لازم اجيب مصدر، يبقى مين؟ جين. ماينه فينجر تون مير زير في، اصابعي تؤلمني جدا. ايش موس توم ارتست جين، أنا لازم أذهب إلى الطبيب. der Doktor sagt، الدكتور قال لي بقى، قال لي الدكتور قال لي sie 3 Tage Bett liegen، حضرتك لازم تقعد 3 أيام في السرير. يبقى ده كده جملة أمر خارجي، كلام منقول عن الدكتور، يبقى نستخدم مين؟ sollen ومين؟ وإم بيت في السرير. 24 wir fahren zuerst U-Bahn، احنا هنسافر أولا بالمترو. dann gehen wir
100 متر فوس جراد اوس. احنا هنروح بالمترو وبعد كده هنمشي 100 متر على اقدامنا. طب هنروح بواسطة المترو بواسطة مت. ايه ده، في كتير اوي مت اهو. يبقى ارجع للأوبان، اي كلمة اخرها بان اتتها دي. طب يا مستر الدي تتحول مع مت تبقى مت دير، في 2 مت دير يا مستر، يبقى اهي وهي. اعمل ايه؟ هذهب على اقدامي، يبقى تو ايه؟ تو فوس. يبقى الحل نمر بي. متر وبان بالمترو تو فوس على الاقدام. اخر zum Beispiel اخر مثال 25 ist dein Vater يكون باباك. قال له er geht gerade aus Haus. خلي بالك ان هنا في فكرة. ايه الفكرة؟ يكون والدك، يبقى اين يكون والدك؟ فين اين؟ فو، في 2 فو. طب اكمل هاوس. طب يا مستر ما هاوس بياخد تو هاوس في المنزل وبياخد ناخ هاوس الى المنزل. اقول في المنزل ولا الى المنزل؟ اقول لك ارجع للفيرب يا باشا. جيت يذهب، يبقى يذهب الى المنزل. يبقى انا سألتك اين يكون باباك وانت جاوبتني قلت لي اير جيت ناخ هاوس، هو رايح المنزل. يبقى فو وناخ نمر دي. شكرا ليكم جدا على المتابعة. اتمنى ان يكون الفيديو ده عجبكم، وان شاء الله ان شاء الله نتقابل بكرة في ليالي الامتحان وبعده بإذن الله.